السلام عليكم ورحمة الله، رمضان مبارك للجميع. مرحبا بالناس الجداد اللي انضموا للقناة ديالي. كنتمنى انكم ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك، الضغط على زر الجرس باش توصلوا بالجديد، وبارطاجيو مع الاصدقاء والاحباب باش تعمل فائدة، وما تنساوش j'aime. المهم اليوم جبت لكم roulé ديال الدجاج كيوجد بطريقة سهلة وسريعة وبداك الشيء اللي عندك في المنزل. يلا تبعوا معايا حتى الاخير. ال roulé ديال الدجاج، عندنا كفته ديال الدجاج، قزبره، المعدنوس، الثومه، ها هي الثومه، هذه راه الثومه المليحه، خرقوم، سكنجبير، خرقوم بلدي، تحميره، العطريه ديال الدجاج، شوية ديال الابزار وشوية ديال القزبر حبوب. صافي، دابا غادي درت شوية ديال الزبيته بلديه، غير شوية. صافي، كنخلطو هاد الكفتة ديالنا كاملة. نطلق هذا بلاستيك الغذائي، ها هو كنفرشوه هو الاول، كنفرشو فوق منه rouleau د الالومنيوم، وكنفرشو فوق منه ورق الزبده. نديرو ثلاثة بحال هكا. كنشدو هاد الكفتة ديالنا ديال la dinde، ديال الدجاج، صدر الدجاج، غنقرصوها، نحاولوا نقرصوها كاملة ولكن تجينا مقاده تقريصه على شكل مربع، مربع المستطيل. المهم قرصي ارق ما يمكن. انا غنقرص وغادي نجي معاكم. حتى الا ما عرفتيش انك تقرصي ولا كان يلصق لك في يدك، ديري بلاستيكه وخدمي بالدلاك. OK، حنا درنا البلاستيكه، نحيدوها. دابا غادي شرائح الفرماج هما الاولى، بعد غادي نحطو وريقات ديال السبانخ بحال هكا، مغسولين ناشفين بحال هكا. نعاودو نديروهم هنا، نديرو هنا. انا نكملهم حيت باش ما يجيش فيديو طويل. la dinde المدخن، شرائح رقاق، هانتي راه رقيقين، يعني شنو متوفر عندك ممكن تضيفيه، ممكن ديري شرائح البيض. صافي، انا غنكمل التستيفه ديال هادو باش ما نطولش في التصوير باش ما يبقاش عليكم الفيديو. غنهزو شوية، نحاولوا نروليو la dinde ديالنا. ها هو كيلصق قدام، حنا كنلويو وحنا كنزيرو، حنا كنروليو وحنا كنزيرو، كنروليو حنا كنزيرو. صافي، هذا راه بلاستيك غذائي، ها صافي. دابا نحاولوا اننا ندخلو، نحاولوا ان هذا هكا نروليو هكا، نتبارك الزبدة الاول، نعاودو نحطو هنا، نعاودو نديرو هكا، نلويو عليه بلاستيك غذائي بحال هكا باش نزيرو عليه بحال هكا. مزيان. غندخلو الفريغو واحد، حيت انا بغيتو على حساب اليوم، غندخلو الفريغو واحد نص ساعة ومن بعد نوريكم الطريقة ديال الطياب. هنايا كنديرو طاوه وكنديرو فيها شوية د الماء كيف ما شفتوا معايا، النص ديال الطاوه د الماء، وكنحطو فيها دوك ال rouleau ديال ال roulé، بعد كنغطيوه ب papier aluminium. صافي، وكندخلوه للفران يطيب. هنايا من بعد ما طاب ليا دهنتو بشوية ديال الزبدة وشوية ديال الهريسه. المهم باش دهنو اختياري، بغا دير la moutarde، كل واحد شنو باغي يدير. وكندخلو للفران. هنايا من بعد ما حمرتو غير شي شوية، ما بغيتش نحمرو بزاف، ها انا كنقطعو معاكم ما شاء الله، اللهم بارك. سكتي فريدة من الغوات. سكتي سكتي. شوف. الثاني ديالو كي داير. ماشي بان، ها هو. بسم الله. تبارك الله، ما فرماج. طريقة التقديم اختيارية. تبارك الله وصلت عندي جا رائع شكلا ومذاقا. حاولت انني ندير plat واحد، رافقته بشوية ديال الخضرة اللي هي مسلوقة وسوطيتها في الزيت والابزار وشوية ديال الزعتر وشوية ديال الكمون وشليضه هكا ديال الباربا وبطاطا راه ما كاينش مكعرفش ليها، و les quiches كذلك حتى هما. المهم التقديم كيبقى اختياري، وتبارك الله كل واحد فنان في البيت ديالو. حاولت نشارك معكم الفكرة، نبدلو شوية من الروتينات ديال الماكلة ديال سيدنا رمضان، ونشارك معكم ال roulé بطريقة سهلة وبسيطة واللي عندك متوفر في المنزل. وهكا كيجي الطبق ديالنا تبارك الله وصلت على النبي وبصحه والراحة. كنتمنى ما تبخلوش عليا بالاعجاب وضغطوا على زر الجرس باش توصلوا دائما بالجديد، وشاركوا الوصفة مع احبابكم والاصدقاء ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد وصفه جديدة.